هنتناول في كل فيديو كلمة واحدة. الكلمة دي الشائع بتاعنا ان احنا بننطقها نطق خاطئ، وهنعرف النطق الصح بتاعها. نبدأ بكلمة مشهورة جدا، فوتبول. يس، كلمة فوتبول نطقها غلط، ما اسمهاش فوتبول. تعال نشوف. بص يا سيدي، انا معايا كلمة فوت اللي هي معناها قدم. الكلمة التانية، هو انا بقول بول ولا بول؟ ولما اجي اقول فوتبول، فوتبول مش فوتبول، فوتبول. تاني، انا كلمة بول بقولها بول، كرة عادي، بول ما اقولش بول، يبقى فوتبول، فوتبول كده كرة قدم. لما اجي اقول لاعب كرة قدم ما اقولش فوتبولر، اتس فوتبولر، فوتبولر، فوت بولر، فوتبولر، فوتبولر، فوتبولر.